وكذا هو. ماشي. لا عندي كذلك الشاة هذه من امس دادها قلب لا دم، واعطيتها بنسلين ووضحها طيب. والان ركبت لها الابره حقت مثل ما تشوفون الابره التنظيف او حقت الحليب، وزد نظفتها بس اني شوف هذا باقي فيه بقايا ويوجعها الديد يوجعها في هنا في اسفل الديد هاي. طبعا اغسلها انا مويه بارده صباح وعصر، واعطيها بنسلين ومضاد التهاب اللي هو الشامل البنسلين، وامورها طيبه. لو اخليها انا كذا ما عندي هيك مشكله، اركبها كذا ولا اطلعها